لأنه المنتخبين كذلك أنهم يحرصوا على أنه تكون شوارع معبدة وتكون مطابقة للشروط وتكون فيها المراقبة من بعد. وبالنسبة كذلك لواحد الجبال اللي داروا في المدينة، من غير الجبال ديال الفوسفات، واحد الجبال داروا في النهضة واللي ولينا كنطلعوا ملي كنزلوا كنطيحوا قدام الناس المهمين. ولهذا حنا كنطالبوا بانه هادوك العوائق راه كنسميوها حنا كتعيقنا، هادوك العوائق راه ما عندناش حنايا هنا القفز بالحواجز. راه كون بغينا القفز بالحواجز كون مشينا للفروسيه، وراه حنا كنخدموا في الطاكسي، راه صحتنا هي الاولى قبل الطاكسي، راه صحتنا راه الغالب الله. راه كنتو ديروا لنا سكانير ولا ديروا راه غتصيبوا العجائب والغرائب تكونت لينا من هاد الخدمة هادي. زادوا علينا بهاد الحواجز الكحله اللي كاينه فيه ما فيهاش حتى الصباغه. لهذا حنا كنطالبوا بالازاله ديالها، وباش تكون كذلك واحد المخفضات ديال السرعة في المناطق الحساسة باش نقلوا من السرعة ديال الدراجات وكذلك السيارات. وكذلك بالنسبة لعلامات التشوير، راه المدينة ناقصه بزاف من علامات التشوير، راه كتفتقد العلامات التشوير، ولهذا ما نجعلوش ارواح ديال المواطنين في خطر. ومن بعد التشوير خاص نخدموا على التوعية، وما نديروش التوعية في ال centre ديال المدينة. التوعية راه خصنا نبداوها من الهوامش، راه الناس كيجينا من الهوامش وكيدخلوا للمدينة وكيرتكبوا المخالفات، ونبداو من الهوامش ونديروا التوعية في هوامش المدينة. وعاده غتجينا ساهله ملي ندخلوا، راه ملي غيخرج واحد من دارو غيعرف شنو اللي ليه وشنو اللي عليه. كذلك بالنسبة لممرات الراجلين، وراه حنا كنعانيو بزاف من هاد المسالة، راه كلشي كيمشي في الشارع، راه فوضى كاينه في الشوارع، راه ما كايناش واحد السهولة في السير، والسير والجواله راه صعيب في هاد المدينة، راه حتى على المسؤولين كذلك. ولكن المشكل اللي كاين راه حنا اللي كنمشيو ضحية الناس الضعفاء، ملي هو شيفور ديال الطاكسي راه ما عندوش كيفاش غيجيب permis. وهنا هاد النقطة خاصني نشير لها كذلك، راه الناس اللي هما كيعرفوا في اطار الزبونيه ولا المحسوبيه، راه ال permis ديالو كاع ما كيتشد، راه ما كيطبق علينا قانون لا والو، راه كيطبق علينا احنا. كذلك بالنسبة للباعة المتجولين، راه خاص حلول جذرية لهاد المدينة، راه خاص الدار فين يخدموا الناس باش ما يبقاش يدير كروسه، راه غيولي حتى الشيفور ديال الطاكسي الا ما صابش خدمة غيدير كروسه، وراه غنبقاو في نفس الدوامة. ولهذا هاد المدينة خاصها تعطاها واحد الاهمية، خاصنا يعني توفير فرص شغل للجميع وما نبقاش ناكلوا بعضياتنا. راه حنا سواء الباعة المتجولين ولا حنا ولا اي مواطن في هاد المدينة راه كيعاني من هاد الفوضى. لهذا حنا تعطى الاهمية لهاد المدينة كذلك، وتعطاها القيمة اللي كتستحقها، راها مهمشه. ومن هذا المنطلق هذا حنا كنقولوا بالنسبة للسائقين ديال سيارات الاجرة بان راه حنا وصلنا الرسائل ديالنا ووصلناها بكل امانه، وكنتظروا في القريب العاجل الحلول اللي تكون فورية وناجعه، ما تكونش وعود، وراه كاين تصعيد. راه حنا عازمين ان شاء الله الرحمن الرحيم اننا نناضلوا حتى ننالوا المطالب ديالنا.